مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحاول نوضح للناس اللي كيجيو من العالم كامل من المطار فالنسيا شنو باش يمكن لهم يمشيو، مجرد انهم يقضيو الاجراءات الامنية ديالهم في المطار باش يوصلوا لوسط المدينة ولا الدار ولا لوطيل اللي هما عاملين فيه الحجز ديالهم. خليت لكم معلومات ديال المترو، ديال الطاكسيات، وديال الحافلة ولا ديال الطوبيس اللي ياخذ الثمن، التوقيت والخطوط اللي كيديو surtout في المترو. متوسط الحجم، نقي، منظم، زوين بزاف، فيه مجموعة ديال les boutiques والمتاجر. انا في من الداخل ومن الخارج ديال المطار. فيديوهات اخرين ان شاء الله انا غادي نحاول نعطيكم بعض المعلومات على فين يمكن لكم تاكلوا، المطاعم اللي هما زوينين، وسائل الترفيه اللي كاينين، شنو يمكن لكم تشوفوا في فالنسيا. واللي عنده شي سؤال ولا شي تعليقات يمكن له يخليها لي في التعليقات، les commentaires ديال الفيديو هذا، وان شاء الله انا غادي نحاول نجاوب على اي واحد على السؤال ديالو. حتى اذا ما كنتش عارف غادي نحاول نستفسر ونعطيكم الاجوبة والمعلومات اللي ناقصاكم. بقاو معايا وتحاولوا تسجلوا معايا في القناة ديالي، وان شاء الله يا ربي يكون خير. وشكرا لكم ونهاركم مبروك.